وقيس سعيد ماشي في عملية هروب الى الامام خطيرة وخطيرة جدا، ولا يتعامل مع التوانسة كانه هو مش حاكم بامره، كانه المتحكم في رقابنا، كانه هو اللي جاب، مش جاب الاستقلال، ما نعرفش شنو اسس الدوله، ما نعرفش شنو اللي عمل باش يتحكم فينا بالطريقة هذه. والناس الكل ساكتين، رجال القانون، نساء القانون، رجال السياسه، تناحرات. اليوم تقول لي انت عملت الفصل 72. تعتبر اللي اليوم فما صمت كبير؟ فما صمت مريب. انا قلتها قبل، ما نعرفش في البلاتو هذا ولا، قلت راهي نوجه صرخه، رجال القانون اللي نحكي فيه يعرفوه ويعرفوه اكثر مني، علاش ما تخرجوش تقولوه؟ نحب نفهم ليش خايفين، منين شنو خايفين؟ معناها ناس اكاديميين مستقلين، ما عندهمش انتماء سياسي، قراوا القانون، اساتذة تبارك الله، دكاترة تبارك الله، علاش يا ما يخرجوش يقعدوا ساكتين، يا كي يخرجوا نحسوهم يبداو كلي يسيسوا فيه؟ راهو اذا كان باش تقول لي على خاطر زميلنا، اي عاد شبيه، حتى هو كنا قرينا في sciences juridiques وهو كان يقري ولا زميل ولا استاذ، هذا لا يبرر انه نسلموا له الدوله، لا يبرر انه نخليه يتلاعب بالدوله.